مكنه تعبئه حبيبات. عندنا الشرح المفصل ليه. ده الباور بتاعها. فتحنا باور بتاع الكهرباء بتاعتنا، المكنه نورت معانا. هنا ستوب وستارت اللي بيشغل وبيوقف المكنه في الحالات العاديه. في حاله الطوارئ لو في حاجه وقعت معاك وسط الميكانيكا او في حاجه لا قدر الله حصلت، بتبدا انك بتدوس هنا. ده بيوقف المكنه على حالتها زي ما هي واقفه. عندنا ساعتين، ساعه للحراره، الساعه هنا دي للحراره بتاعت تحت، بتاعت السخانات اللي موجوده تحت، بتاعت اللحام العرضي اللي هو من تحت من هنا ومن هنا، والساعه دي بتاعت اللحام الطولي اللي هو من ورا الكيس اللي هو اللحام ده. بتبدا بعد ما الكيس يطلع معاك، لو لقيت ان اللحام اللي من تحت اللي هنا بيسرب معاك او في قطع او خفيف، بتزود درجه الحراره اللي موجوده هنا. لو لقيت ان درجه الحراره اللي ورا الكيس اللحام بتاعك خفيف، بتزود الحراره اللي موجوده هنا. بتزود الساعه دي ازاي؟ اول حاجه بتدوس هنا وبتبدا تزود او تنقص. تاني بتدوس، بتبدا انك لو عايز تزود درجه الحراره بتاعت الساعه بتدوس على الزرار اللي هنا اهو، وتبدا تبرمج الساعه زي ما انت عايز، تطلع الحراره او تنزلها. لو عندنا الكيس ما بيلحمش بنطلع الحراره لفوق. لو الكيس بيتحرق معانا، اللحام بيتحرق، نبدا ان احنا ننزل الحراره ونرجع نثبت من هنا. ونفس الكلام هنا، يبقى عندنا هنا اللحام الساعه اللي موجوده على اليمين بتاعت اللحام العرضي، الساعه اللي موجوده على الشمال بتاعت اللحام الطولي اللي في ظهر الكيس. ده بالنسبه للساعات. عندنا هنا جهاز BLC بنقدر من خلاله نتحكم في طول الكيس بتاعنا، نتحكم في سرعه سحب الكيس، نتحكم في الفوتوسيل اللي هو الصوره بتاعت الكيس. هنشوف دلوقتي احنا بنتحكم فيه ازاي. عندنا هنا الاوكي بتاع الجهاز، وهنا الموجب اللي هو بيزود، وهنا اللي بينقص، وهنا التثبيت بتاعنا. يعني كل حاجه احنا بنعملها هنا لازم ان احنا نرجع نثبت من هنا. يعني كل حاجه غيرناها جوه بنبدا ان احنا نثبتها. عايزين ندخل على اي حاجه جوه بنبدا ندخل من الاوكي بتاعنا، نزود من هنا، ننقص من هنا. هنشوف دلوقتي مثلا على سبيل المثال طول الكيس معانا، طول الكيس هنشوف دلوقتي مثلا الشاشه بتاعتنا. احنا دلوقتي التليفون المكنه بتاعتنا واقفه، عايزين نعرف جوه منها ايه. اول حاجه بنبص على الشاشه الرئيسيه بتاعتنا، السي الاولانيه دي اللي هي عدد الاكياس، العداد بتاع المكنه عملت معانا كام كيس، دي اول حاجه. تاني حاجه اللي هي طول الكيس معانا. طول الكيس معانا في الجهاز دايما بيكون بالملي. يعني عندنا هنا 255، يعني معنى كده ان دلوقتي 25 سم و5 مللي، 25 سم ونص بالظبط. عندنا الاس اللي هي حاله المكنه دلوقتي ستوب. عندنا البي اوف اللي هي الفوتوسيل اللي هي العدسه الضوئيه بتاعه المكنه، اللي هي الرسمه بتاعه المكنه دلوقتي هي عامله ايه، دلوقتي هي حالتها اوف. هنبدا احنا عايزين نغير او نبرمج الجهاز. نبرمجه ازاي؟ ادي الاوكي بتاعنا، دخلنا على الاوكي. اول حاجه الام 1 اللي هو البرنامج الاول هندخل عليه كمان. اول حاجه فيه اللي هي ال دي طول الكيس بتاعنا، اللي هو الكيس بتاعنا طوله من هنا لهنا كام. انا عايز اتحكم في طول الكيس بتاعي. انا عايز الكيس بتاعي اهو، انا عايز اعمل الطول مثلا من هنا لهنا 25 سم. 25 سم بيعملوا لي 250 مللي بالظبط. ف 250 مللي اهو قدام مني، 250 مللي او 255 مللي اللي هي 25 سم ونص. انا عايز اغيرها، اخش عليها اوكي. اديني دخلت عليها. عايز ان انا ازود بزود، عايز ان انا انقص بنقص، زي ما انا عايز بتحكم في طول الكيس بتاعي. يعني دلوقتي اهو خليته 250، ده معناها ان الكيس بتاعي هيطلع 25 سم. طب خليته مثلا 150، ادي كده الكيس بتاعي هيطلع 15 سم. دي حاجه. ودايما هرجع اثبت من هنا. يعني انا اديني دخلت اوكي، غيرت، زودت ونقصت، ارجع اثبت من هنا عشان الكيس بتاعي يثبت. اديني ثبت كده، طلعت من البرنامج الاول اللي هو طول الكيس. الاس اللي هي سرعه السحب بتاعت الكيس، اللي هو سرعه السحب نفسها. انا عايز اسحب الكيس بتاعي في قد ايه من الثانيه. عندي البي نمره 3 رقم 3 اللي هي البي دي الفوتوسيل اللي هي العدسه الضوئيه، العدسه الضوئيه بتاعت المكنه اللي هي بتتحكم لي في الرسمه بتاعت الكيس. يعني انا عايز اقطع الكيس من هنا لهنا، عايز اقطع الكيس بتاعي تبقى اوله هنا وهنا على اساس الكيس تبقى الرسمه بتاعته مظبوطه. مش هبص الاقي الكيس مقطوع من هنا اهو. لو مقطوع من هنا اصبح ان انا الكيس بتاعي
لقيت الكيس بتاعي مقطوع من هنا، اصبح ان الكلمه نفسها بقت بايظه معايا، او الرسمه او اللوجو اللي انا عامله او التصميم اللي انا عامله بقى مش مظبوط معايا. انما كده اصبح ان انا عامل العدسه الضوئيه اون، يبقى انا ظابط الكيس معايا. دايما لما بنسيب الجهاز بتاعنا 10 ثواني من غير ما بنيجي عنده بيطلع للشاشه الرئيسيه، فاحنا هندخل تاني. ادي M1 البرنامج الاول، اول حاجه طول الكيس، الاس الثانيه سرعه السحب، البي اللي هو الفوتو سيل العدسه الضوئيه بتاعتنا. دي حاجه عايزين احنا نطلع نشوف، هنرجع نثبت نشوف العداد بتاعنا اهو، اللي هو انا اشتغلت الصبح مثلا وعايز اجي اخر النهار اعرف المكنه عملت معايا كام كيس بالظبط. فكام كيس دي هحددها عن طريق العداد. ادينا دلوقتي البرنامج اهو، الشاشه الرئيسيه، دخلنا من هنا، دخلنا M1 تحتيها M2 تحتيها كيو كلير، دخلنا على كيو كلير هندوس اوكي، عندنا كيو كلير لو دوسنا عليها اوكي كمان كده احنا صفرنا العداد بتاعنا. لو نزلنا تحت خلينا الكيو سيف اللي هو التخزين بتاعنا اوف كده العداد بتاعنا مش هيشتغل. لو خليناه اون كده اصبح ان العداد بتاعنا اشتغل معانا. لو احنا عايزين نعد كام كيس احنا بنعمله في اليوم، او هنشتغل ساعه او ساعتين 3 زي ما احنا عايزين، ونرجع نفصل المكنه ونشغلها يفضل العداد بتاعنا ثابت. هنرجع نثبت. عندنا اللي هي رقم 4 البرنامج الرابع، لو نزلنا عليه اول حاجه فيه اللي هي السخانات بتاعتنا. ازاي انا عايز اشغل المكنه او عايز انضفها او انضف المنتج اللي فيها والسخانات ما تكونش شغاله. التي الاولانيه لو دوسنا عليها اوكي هندينا اهو شايفين، هنخلي الاون بتاعتنا هنخليها اوف، السخانات بتاعتنا قفلت، السخانات معانا قفلت. تاني ادي اون معانا السخانات مفتوحه، لو خليناها اوف السخانات بتاعتنا قفلت. دي اول حاجه. تاني حاجه معانا فايبريشن، اول واحده معانا فايبريشن في المكنه، فايبريشن بتاع الكرافتة وفايبريشن بتاع المواد. لو انا بعبي سكر، بعبي رز، بعبي مكرونه، لازم ان يكون في فايبريشن بيترج معايا عشان المنتج بتاعي ينزل، فانا لازم ان انا اكون مشغله. لو نزلنا على اول فايبريشن بتاع الكرافتة، دايما ان انا اخليه اون. لو خليته اوف المنتج بتاعي ينزل، لو خليته مقفول المنتج هينزل بس هيركن معايا في الكرافتة او مش هينزل كويس، فانا لازم ان انا اعمل له خلخله او ان انا اخليه ينزل بسرعه في الكرافتة بتاعتي، فانا دايما بخليه اون. نفس الكلام الادوس معانا ورا، الادوس اللي ورا، الادوس بتاعنا في فايبريشن موجود معانا هنا. الفايبريشن بتاعنا لما انا بخليه شغال، لما المنتج بتاعي بيفضل من الصينيه، اول ما يفضل من الصينيه العدسه تدي امر للفايبريشن ان هي تشتغل عشان تنزل لي منتج في الكيس عندي قدامي. فانا هخليه عندي دايما برضو ان انا هخليه اون، اللي هو رقم بي في البرنامج الرابع. يبقى عندي 2 فايبريشن اللي هو الاف والبي في البرنامج الرابع، دايما ان انا اخليهم اون عشان المكنه والفايبريشن يشتغل معايا. هرجع كل اللي انا عملته هرجع اثبته من هنا كده انا طلعت. لو انا عندي بظبط الكيس وعايز ان انا اشغل المكنه لحظي او اخليها تشتغل وتقف، انا اتحكم فيها بايدي. هبدا ان انا اتحكم من هنا كده، انا بقدر ان انا اقفل وافتح المكنه عن طريق ضغطه واحده، بفتح واقفل المكنه بتاعتي. عندي تاني زرار اللي هو الاكسايت الخروج او التثبيت بتاعنا. لو انا في الشاشه الرئيسيه وحبيت ان انا انزل الورق بتاعي سنه بسيطه، او ان انا اظبط الكيس بتاعي، او ان انا اشغل لحظي للكيس بس مش للمكنه، ببدا ان انا ادوس عليه عن طريق دوسه واحده، بتبدا الكيس بتاعي يتسحب لتحت زي كده اهو. لو دوست دوسه اهو انا بقدر ان انا اسحب الكيس لحظي او حته صغيره، على اساس لو انا عندي قطعه في الكيس او عندي حاجه بايظه في الكيس وعايز اسحبها، او انا عايز بظبط الكرافتة ببدا ان انا اظبط لحظي من هنا. عندي هنا برضه في البرنامج عندي هنا ستارت وستوب، المكنه بيشغل ويفصل المكنه زي كده اهو. اقدر ان انا اشغل المكنه واقدر ان انا افصلها من هنا. وعندي نفس الكلام هنا ستارت وستوب في الجهاز بتاعي اللي هو البي ال سي او الكمبيوتر بتاع المكنه، عندي ستارت وستوب موجود اهو. يعني انا عندي زرارين بيأدوا نفس الغرض. ادي اهو بيشغل المكنه ويفصلها معايا، وكده برضه ادي اهو شغل وفصل معايا. بالنسبه للمكنه وامكانيات المكنه،
المكنه كهرباء 220 فولت، كهرباء عاديه خالص، كهرباء البيت اللي شغاله عندك في البيت، شغاله في مصنع، شغاله في ورشه، هتشتغل كويس قوي معاك. عندي هنا تحت في سكينه، السكينه بتقطع لي كيس يعني ادي كيس معانا اهو بتقطعه، وممكن ان انا اعملها شريط زي ما انا عايز. بتحكم في السكينه عن طريق مسمارين موجودين تحت، المسمارين موجودين تحت. لو انا فكيت المسمارين عن طريق المسمار المفتاح على الكيس، بقدر ان انا اطلع السكينه او ارجعها لورا، وبكده اقدر اتحكم في القطع بتاع الكيس زي ما احنا شايفين اهو. بتقطع لوحدها، ما بقدرش بتطلع الكيس، انا ما باجيش عنده، هو اللي بيتقطع لوحده. ده بالنسبه للمكنه. تشحيم وتزييت المكنه، ببدا ان انا دايما كل فتره ببدا اشحم وازيت المكنه بتاعتي. عندي فيه تروس وعندي فيه محركات. التروس عندي جوه المكنه، عندي ستيبر موتور، الموتور فيه تروس عندي موجوده، ببدا ان انا احط عليها شحم. وعندي تروس موجوده فوق بتاعت الصينيه موجوده، ببدا ان انا احط لها شحم. اي حاجه غير التروس ببدا ان انا احط لها زيت وازيتها علشان احافظ على المكنه وصوت المكنه، واحافظ على عمر المكنه عمر اطول. عندي هنا جيروبكس نقل الحركه، ببدا عندي هنا في طبه صغيره اهي، ببدا ان انا افكها كل فتره معدل شهر، وبقيس الزيت اللي موجود فيها عن طريق اي حاجه بدخلها جوه هنا، وابدا ان انا اقيس الزيت بتاعي. لو قليل ببدا ان انا ازوده بزيت فالفولين او زيت محرك عادي، وابدا ان انا اقفل واتاكد ان انا قفلت كويس عشان مفيش حاجه تقع جوه. بكده انا بحافظ على الجيروبكس بتاعي وعلى الموتور فتره اطول. ودي المكنه من جوه. عندي هنا لو احنا جربنا طريقه المواد، احنا بنحط المواد بتاعتنا من هنا، يعني بنبدا ان احنا نحط المواد بتاعتنا من فوق في الهدوس، نبدا نحط الموتور بتاعنا في الهدوس، نحط المواد عندنا في الهدوس وهي بتنزل في الصينيه، وعن طريق الكوبايات او الحجم اللي احنا حاطينه، لو احنا حاطين معانا ربع كيلو، نص كيلو، كيلو، بتبدا ان احنا نتحكم عن طريق الكوبايات بتاعتنا، والكوبايات بترمي في الكربطه، والكربطه بترمي لنا في الكيس زي ما المنتج احنا شايفينه قدامنا. دايما بتاكد ان انا قافل كويس العجل بتاع السحب على الكيس عشان تقدر ان احنا نسحب الكيس. تاني حاجه عندنا هنا طريقه تشغيل المواد. لو انا نزلت الدراع بتاعي هنا لتحت كده، انا هوقف الصينيه بتاعتي في المواد خالص، مش هخليها تنزل مواد، هتنزل كيس فاضي. لو انا رفعت هنا، لو رفعت عندي هنا الدراع لفوق، هبدا ان انا اشغل الصينيه هترمي في قلب الكيس، هترمي تحت، هترمي لنا المنتج اللي احنا عايزينه. ودلوقتي هنشوف حاجه عمليه، هنشوف مثلا ان احنا هنعبي دلوقتي، وهنشوف طريقه التعبئه بتاعتنا. عندنا هنا هنشوف حاجه عمليه بسيطه، في طريقه التشغيل. كده احنا شرحنا المكنه وشفنا طريقتها كلها. هنبدا اول ما بنشتغل بننزل الدراع بتاع المواد بتاعتنا لتحت، ونشتغل كام كيس فاضي لحد ما نتاكد ان الكيس بتاعنا طالع مظبوط، وبعد كده هنبدا نشغل المواد. لو شغلنا معانا اهو، هنبدا الاكياس تنزل فاضيه معانا اهو خالص، نبدا ان احنا نشغل معانا المواد اهو كده. المواد بدات تنزل معانا اهو، كيس لحد صفر كده اهو، كيلو لحد 1 كيلو. وبكده انا بدات ان انا اشتغل، المكنه اشتغلت معايا كويس، ونزلت ال1 كيلو اللي انا عايزه.
عن طريق الكرافته واشتغلت عندنا كويس لحد 1 كيلو، وببدا ان انا بعد ما بخلص شغلي بقفل المواد بتاعتي اللي انا عايزها. ظبط الجرافطه. وبتبدا تظبط الكرافته لو في عندك مشكله في الكرافته. يعني انت دلوقتي اشتغلت لقيت ان في مشكله عندك هنا، انت دلوقتي اشتغلت لقيت ان اللحام بتاعك هنا مش مظبوط، يعني اللحام دلوقتي مظبوط معانا، بتمسك الكيس دايما وتخليه ناحيتك، تشوف الناحيه اللي نازله مظبوطه منها، اللي هو الكيس ده عدله الكيس زي ما هو نازل معانا اهو. ببدا اشوف لو انا عندي هنا اللحام مش مظبوط، ببدا ان انا عندي مسمارين، عندي مسمار اهو ومسمار الناحيه الثانيه ومسمار الناحيه الثانيه اهو. ببدا ان انا افكهم واحرك الكرافته يا اما سنه شمال او سنه يمين حسب الظبطه اللي انا عايزها. لو عندي المشكله ناحيه الشمال دايما باخد الكرافته ناحيه اليمين، لو عندي المشكله ناحيه اليمين ببدا ان انا اخد الكرافته ناحيه الشمال. يعني ايه مشكله ناحيه اليمين؟ لو انا عندي اللحامين اللي من ورا الشمال عندي هنا لاحم كويس وفي حته في اليمين طالعه كبيره مش ملحومه، ببدا ان انا اخد الاتجاه الكرافته بتاعتي ناحيه العكس اللي انا عايزه. افك المسمارين الصغيرين دول وبعد كده احرك شمال او احرك يمين وارجع اربط عليهم كويس، وبكده مفيش حاجه تاني عندنا في المكنه موجوده كشرح وكشغل وكصيانه. مقدمه من مجموعه شركات المهندس منسي للصناعات الهندسيه.